بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في هذا المشهد بنت أبو جعفر زعلانة. وش السبب؟ خلونا نشوف هذا المشهد. ومن زمان صبيتي؟ اي استناك جيتوا الله جابك. علوة اكي بنتك مسوية السفاير من رجعت من الجامعة ودشت حجرتها وقفلت على روحها الباب. بنتي زعلانة؟ اي افا علوة ايش عاد زعلانة؟ تقول كل صاحباتها عندهم سيايير وبنت عمها عندها سيارة، لا وش هي ما عندها سيارة، تنبى سيارة. ايه بنت الاكابر. اي بنت الاكابر. الله فيك ما شاء الله على ابوها، يمشي ويرمي في الفلوس. صح له؟ صحيح. عدله. اي روح خذ لها سيارة البنية بعد ما تخليها كذي. وبكل بساطة. اي وبكل بساطة خذ لها سيارة. ما عندي فلوس. ما عندك فلوس روح تسلف ولا تخلي البنية زعلانة. ما يصلح تقعد البنية بزعلها وتنام بزعلها، روح خذ لها سيارة. صدقيني ان شريت لها سيارة بتبلشني. ابوي تعطلت السيارة، ابوي ما فيها بنزين السيارة، ابوي السيارة ما تشتغل. ولا خير انت بتعلمها بلا حجايج علي، خذ البنية سيارة. وخوب انا تركت كل اشغالي واشتغلت بها، علمها ودربها وطلع لها رخصة تنبى جهال تحمل فيهم والله، بس ما تخلي الجاهلة تقعد بزعلها. اكي في الغرفة مي راضية تطلع، حتى الغدا ما تغدت اصلا اليوم. فوينها هي في الغرفة؟ هيك في حجرتها مسكرة على روحها الباب. فطوم افتح الباب. ماني فاتحتنا. افتح الباب اقول ليش. ماني فاتحتنا ام بالسيارة. بناخذ لك سيارة، افتح الباب بناخذ لك سيارة خلاص. كم فطوم عندي انا؟ احلف. ولا واحلف بنتي انا تكذب عليش. يلا افتح الباب. افتح الباب يلا. صحيح؟ يا صحيح ونص. يلا زين يلا يا بنتي يلا. بابا شكرا على السيارة. بعد ما لش عذر بنتي. ربط الحزام. كيف اسوي؟ الحزام هذا؟ ايه تقولي تعرفي؟ يلا بشوف انا. بعيد السكان ما قرب السيت. كيف؟ قرب السيت من هناك على جنب. مني؟ ايه ما في شيء. قربي بنتي قربي الله يرحم والديش. هذا بيزنطني عاد اشيله؟ لا بنتي يعطوكش مخالفة. يلا قولي بسم الله. بسم الله بنتي. يلا خلاص واجد يا بنتي. يلا بنتي شوي ها شوي لا ترتجفي. هذا ايه بس ارجع وراه. ايوه يلا كذي. يلا بسم الله. شوي اضغطي بنزين شوي. يلا شوي. قولي بسم الله. بريك كذي. شوي. روحي اعطيه اشاره يمين. مني؟ يا اشاره. وقفه في الموقف باشوف تعرفوا ايه؟ اي هو هذا الموقف اللي على جنب باشوف تعرفوا ايه؟ هذا لو هذا يلا اعطيه اشاره بنتي. اشاره خلاص. وقف خلاص. رسالتنا في هذا المشهد أنه ينبغي على الأولاد أن يراعوا ظروف الآباء، ظروف مالية، وليس عليهم أن ينظروا إلى الآخرين. ظروفي تختلف عن ظروف الآخرين، لا نكلف والدينا أكثر من طاقتهم. ونتمنى لكم الصحة والعافية.